السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بن شرقي طبعا يعني في صدمة. ليه صدمة؟ بن شرقي كان في الزمالك، كان هو النجم الأوحد. الزمالك عندهم قصة إن ممكن يكون الفريق كله قايم على نجم واحد. فنجم واحد ده بن شرقي طبعا لما جه لعب في مصر تاني مع الأهلي، فطبعا إجباري أنت لو اشتغلت في شركة في قسمين، فطبيعي ان انت هتخش في مقارنه، هتقارن القسم ده احسن ولا القسم ده احسن. طب انا كنت في القسم ده باخد قد كده، في القسم ده باخد نفس القصه. دلوقتي مع بن شرقي دلوقتي يعني بيقارن ما بين الاهلي والزمالك. عشان كده لو تلاحظ ان بن شرقي اول ما جه الاهلي كان متحمس شويه، بعد كده الحماس ده انطفى، وبن شرقي بيلعب من غير نفس، وبيلعب هتحس ان هو بيلعب كده وهو متضرر، مش عاجبه القصه خالص. طب ايه المشكله دلوقتي؟ المشكله عند بن شرقي في حاجه واحده، ان بن شرقي كان في الزمالك هو النجم الاوحد. يعني هو نجم الفرقه. بن شرقي ما كانش بيقعد احتياطي، بن شرقي بينزل من اول الماتش لاخر الماتش. بن شرقي كان هو يعني هو اللي شايل الفرقه وماشي بيها. فطبعا هو مش شايف ده في الاهلي خالص. هو بالنسبه له في الاهلي زيه زي اي لاعب، ساعات اصلا ما بيبداش الماتش، ساعات ينزل في اخر 10 دقايق من الماتش ولا اخر ربع ساعه. كولر كان مقعده. هو ده اللي خلى بن شرقي مش مبسوط في الاهلي. بن شرقي حاسس ان هو مش هو النجم في الفرقه، فعشان كده بيلعب بدون نفس، بيلعب وهو مش طايق اللعب في الاهلي. طبعا كولر كان مريحه خالص، كان مقعده دكه، كان مبوظ النفسيه بتاعت اللاعب خالص. طبعا لما جه عماد النحاس لعبوا شويه مش عارف ايه بقى بينزلوا اساسي، بس برضه لسه بن شرقي مش في الفورمه. بن شرقي بره التركيز نهائي، لانه حاسس ان هو زيه زي اي حد كده زيه زي اي لاعب. فمش حاسس بالاختلاف اللي هو كان حاسس بيه في الزمالك كانت الناس ممكن تشيلها على كتافه وتجري. طبعا ده مش موجود في الاهلي مش قايم على لعيب. الاهلي عادي لو انت موجود او مش موجود، كده كده الفرقه شغاله، الفرقه بتلعب، الفرقه بتكسب. فهو مش حاسس بده، حاسس ان زيه زي اي حد على الدكه. فهو دوت اللي مخلي بن شرقي مش بيلعب هو مبسوط، خليه هو بيلعب هو تحس ان هو متضرر، مش مرتاح. طبعا القصه دي كلها يعني هتتحل مع الوقت، واما هو يتاقلم شويه مع الفرقه، يتاقلم شويه مع الروتين النادي الاهلي. لازم يدي للنادي عشان النادي يديله. مفيش حاجه اسمها انت نجم فرقه، لا، انت لازم تلعب وتجتهد وتجيب اخر ما عندك عشان تبقى اساسي. لان انت في مركزك هتلاقي في واحد واثنين وثلاثه. لو انت بتلعب النهارده ولعبت وحش، بكره انت مش موجود في التشكيله، هتلاقي نفسك قاعد على الدكه. انت مش الزمالك بيبقى عندهم اللاعب هو ده اللي موجود ومفيش بديل. لاعب حلو لاعب وحش هيلعب، لكن الاهلي غير. الاهلي لعبت حلو هتلعب، لعبت وحش هتقعد دكه، معروفه. فانت لازم تدي اللي عندك كله، لازم تلعب وتجتهد وتعرق، وتعرف ان انت مش النجم الاوحد. النجم الاوحد في النادي الاهلي هو جمهوره، النجم الاوحد في النادي الاهلي هو الاهلي نفسه. تمام؟ فانت لازم تعمل تاريخ لنفسك في الاهلي كده كده تاريخه كبير، انت بتعمل تاريخ لنفسك انت. فانت لازم تدي انت للفرقه وتجتهد وتجيب اخر ما عندك عشان يبقى ليك اسم في النادي الاهلي. دي كانت ملخص قصه بن شرقي في الاهلي الفتره اللي فاتت، ملخص مستوى بن شرقي في الاهلي الفتره اللي فاتت. وبنعرفكم ليه بن شرقي بيلعب بدون نفس وهو مش مرتاح، وعلى طول مكشر، على طول متضايق، تحس ان هو كده يعني مخنوق وهو بيلعب. ده الملخص كله، ان هو حط نفسه في مقارنه بينه بن شرقي في الاهلي وبين بن شرقي في الزمالك. لو الفيديو ده عجبك يا ريت ما تبخلش بلايك وتعمل اشتراك في القناه عشان تتابع معانا كل يوم. سلام.